بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية الضيوف في المنام. الضيوف في المنام تدل على اجتماع لأجل الخير، خاصة إذا كان الضيوف في المنام من أحباب الرائي، وكان في اجتماعهم ما يكفي من مأكل ومشرب ولوازم الضيافة. رؤية الضيوف في المنام إن أكلوا وشربوا حتى اكتفوا وشبعوا تدل على أن الرائي سيكون سيدا عليهم أو رئيسا لهم في أمر من أمورهم. أما من رأى أنه يدعو الضيوف في المنام ولا تكفيهم ضيافته، يدل ذلك على فعل يجلب الندامة للرائي، سيندم على شيء يفعله. ويستشهد بقصة سيدنا سليمان الذي طلب من الله عز وجل أن يطعم الخلق يوما واحدا، فما قدر أن يشبع الحوت. ويضيف أن رؤية الضيف في المنام دلت على عودة غائب من سفره أو غيابه، عودة شخص مسافر. وأن الضيف في المنام يدل على ولد ذكر لمن كانت زوجته حامل، تدل على الحامل بأنها ستلد ذكر. رؤية الضيف في المنام دون حمل الزوجة يدل على رزق يناله الرائي عاجلا. إذا رأى الرجل أن زوجته الضيوف في المنام فإنه رزق سيأتيه. تدل رؤية الضيوف من الأقارب في المنام على التعاون والمساندة في أمر ما وعلى صلة الرحم. الضيوف من أقارب الأب في الحلم تدل على عز وسيادة للرائي في أهله وعلى منفعة ينالها من ضيوفه في الحلم. رؤية الضيوف من أقارب الأم تدل على أمر يحتاج فيه الرائي للمواساة والتعاطف. رؤية الضيوف من الأقارب في المنام يحملون معهم الطعام والشراب تدل على مصيبة في بيت الرائي، لأن الناس تزور أهل الميت وتحمل معه الطعام والشراب في بعض الثقافات. وقيل إن رؤية الضيوف من الأقارب يحملون معهم الطعام والشراب أيضا تدل على بخل الرائي أو على فعل يقوم به ويندم عليه. رؤية الأقارب يزورون الرائي ويحملون معهم الهدايا يدل على رزق ومال أو عودة مسافر، والله تعالى أعلى وأعلم. الضيوف من المعارف والأصدقاء والجيران في الحلم جميعها تدل على علاقات طيبة وراحة في الحياة. السلام على الضيوف في المنام خير ورزق وصلح بعض الخصومة وصلة رحم بعض قطيعة. على الرأي أن ينظر في حالة الضيوف في الحلم إذا كان في الضيوف ما يسيء ذلك على مصيبة وهم. فمن رأى رائحة الضيوف كريهة في المنام يسمع أخبارا سيئة يحتاج بسببها للمواساة، أو أن بعض الناس يجتمعون على أمر فيه ضرر للرائي فعليه الانتباه. الضيف الغريب في المنام ليست محمودة، رؤية ليست محمودة. الضيف الغريب يدل على سارق يدخل البيت فعلى الرائي الانتباه، وإن كان في البيت مريض دلت رؤية الضيف الغريب على دنو أجله، قرب أجله. والضيف الغريب في المنام يدل على طبيب يستخدمه الرائي للمنزل. الضيف الغريب في المنام إن كان حسن المظهر وكان الرائي سعيدا لملاقاته يدل على قدوم خاطبين إلى بيته. رؤية الضيوف من الأغراب في المنام يدل على العسكر، على الخوف من السلطان. من رأى شخصية مشهورة تزور في الحلم قد ينال شهرة بين الناس أو يتبع خطى هذه الشخصية في المجال الذي اشتهرت فيه. زيارة الضيوف المفاجئة في المنام تدل على رزق مفاجئ من حيث لا يحتسب للرؤي ولا يتوقعه. وزيارة الضيوف فجأة في المنام تدل على سبب اجتماع الناس عند الرائي إن كان خيرا أم شرا حسب تفاصيل الرؤية. إكرام الضيف في المنام خير وبركة وبشرى، سواء كان الضيف من الأقارب أو من الأغراب. أما طرد الضيوف في المنام مكروه ويدل على ذنوب يرتكبها الرائي، على عداوة، ويدل على العداوة فيها ضرر. يدل على طرد الضيف في الحلم على قطع صلة الرحم وعلى الإسراف في غير منفعة،
وكذلك إهانة الضيف في المنام أو ضربه أو سبه، كلها من الرؤي المكروهة. ويدل أيضا طرد الضيف على الطيش والانغماس في الذنوب. ضرب الضيف المجهول في المنام يدل على سارق يدخل البيت، فعلى الرائي الانتباه. الشجار مع الضيوف في المنام يدل على خسارة وعلى خصومة في قرابة أو شراكة. زعل الضيف في المنام يدل على قطيعة وخصومة بين الرائي وضيفه في الحلم. تنظيف غرفة الضيوف في المنام يدل على الاستعداد لأمر فيه خير للرائي وأهله. رؤية الضيف الميت في المنام إن أكل في دار الرائي دل على ذلك على خسارة، وإن كان في البيت مريض دنا أجله. الضيوف في المنام للعزباء هي خطبة قريبة. رأت إنها تستقبل ضيفا من أقاربها في المنام دل على صلة الرحم، أو يكون لهذا الضيف دور في خطوبتها. الزيارة المفاجئة في المنام للعزباء تدل على أخبار جميلة وعلى تغيرها للأحسن إن لم تكن تتوقعه في عملها أو دراستها. رؤية طرد الضيف في المنام للعزباء تدل على رفضها للعرسان دون سبب، ترفض العرسان دون سبب. وقد يدل أيضا على ذنب ترتكبه هذه الفتاة لتتعرضها للخسارة. ومرات الضيوف يأكلون في بيتها في بيت أهلها في المنام بالنسبة لفتاة العزباء دل على رزق وفير لها ولولي أمرها. رؤية الضيوف في المنام للمتزوجة تدل على رزق وفير لها ولزوجها بإذن الله. الضيف في المنام للحامل يدل على مولود ذكر. ورؤية الضيوف في المنام للحامل يدل على ولادة مباركة سهلة وعلى سلامتها وسلامة جنينها. بالنسبة للمرأة المطلقة أو الأرملة تدل رؤية الضيوف على عودتها إلى زوجها إن كان في الطلاق رجعة، أو تدل على كلام في زواج جديد، والله تعالى أعلى وأعلم. رؤية الضيف في المنام للمطلقة تدل أيضا على توفيقها في عملها وقدرتها على العناية بنفسها. أما الضيف المجهول في منام المطلقة فإما أن يدل على عريس أو يدل على شخص يطمع بها. والضيوف في حلم الأرملة تدل رؤيتهم على من يساعد الأرملة ويعطف عليها من أهلها وأهل زوجها. كما تدل الضيوف رؤية الضيف في المنام للأرملة على مشروع زواج إن كانت أهلا لذلك أو تفكر به، أو يدل على توفيق في عملها ورزقها ورعاية أولادها إن كان لها أولاد. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعة الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل مع مراعاة كتابة رقم اللايك مع حلمك في الكومنتات، ومع ذكر الحالة الاجتماعية سواء كان للرجل أو للمرأة، متزوج أم لا. أحبابي دمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.